السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مونتال بروف، ومرحبا بكم في هذا الدرس الرابع من سلسلة دورة تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين. إذا في هذا الدرس سوف نرى des jeux et des activités sur des suites de lettres et des syllabes، أي سوف نقوم بألعاب وأنشطة حول المقاطع الصوتية. لكن قبل البدء المرجو أن تتوفروا على قلم un stylo et une feuille de papier على ورقة حتى تقوموا بإنجاز التمارين والأنشطة عليها. إذا نبدأ مع التمرين الأول الذي يخص identifier une suite de lettres، يعني التعرف على واحد une suite de lettres، يعني واحد الحروف مركبة، يعني الصوت ديالهم كما شفنا في الدرس الثالث. إذا écoutez puis écris la bonne suite. إذا غادي نوريكم مثلا في هذا المثال الأول في هذا الجدول هذا عندنا مجموعة من لي سويت دو لتر. أنا غادي نقول لا سويت اللي بغيت وانتم غادي تكتبها، يعني غادي تكتبها في الورقة. يعني في هذه السيلاب عندك تسمى عندك 4 سويت دو لتر، يعني عندك 4 ديال الحروف مركبة. أنا غادي نقرأ اللي مطلوبة منك أنك تكتبها وأنت غادي تكتبها. إذا نبدأ مع الجدول الأول. إذا في إذا شكون هي في هاد 4 ديال لي سويت دو لتر؟ شكون هي في؟ إذا أنت غادي تكتبها عندك تنوطيها حتى الأخير وغنشوفوا عملية التصحيح. إذا نمروا للجدول الثاني، وهنا خصك تكتب لي صا. الجدول الثالث اوف. الجدول الرابع غي. الجدول الخامس طا. الجدول السادس ام. الجدول السابع اوغ. الجدول الثامن بو. الجدول التاسع لي. الجدول العاشر ني. الجدول 11 اس. والجدول الأخير كو. إذا نتمنى أن تكونوا قد أجبتم. نمر الآن إلى عمليات التصحيح. إذا بالنسبة للأول طلبت منكم كتابة في. إذا هذه هي في لا لتر في مع لا لتر إي. إذا لا لتر في مع لا لتر إي هي اللي تعطينا في. الجدول الثاني سا. إذا طلبت منكم كتابة سا. إذا اس لا لتر اس مع ا هي تعطينا سا. ثم الجدول الثالث طلبت منكم كتابة اوف. إذا اوت لا لتر او تقرأ او ولا لتر اف تعطينا الصوت ف. إذا نقرأ اوف. ثم الجدول الرابع غي. إذا هنا مكتوبة ماجيسكول كورسيف. إذا هنا مكتوبة ماجيسكول كورسيف غي. إذا لا لتر ار مع اي مع لا لتر اي تعطينا غي. ثم الجدول الخامس طلبت منكم كتابة طا. إذا لا لتر تي افيك ا تعطينا طا. ثم الجدول السادس ام. الجدول السابع اور، يعني لا لتر او مع ار اور. ثم الجدول الثامن بو لا لتر بي مع او بو. ثم الجدول التاسع لي ال افيك اي لي. ثم الجدول العاشر ني ان افيك اي ني. ثم الجدول 11 اس. إذا ا افيك اس. ثم الجدول الثاني عشر لا لتر كا افيك او تعطينا كو. إذا الآن نمر إلى repérer une syllabe ou une suite de lettres. يعني هنا خصك تكون أنت مطالب أنك تحدد لي la syllabe. إذا écoutez puis écris le mot qui contient la syllabe ou la suite de lettres demandées. يعني أنا غادي نقرأ لك واحد الكلمات. مثلا نشوف هذا الجدول الأول غادي نقرأ لك 3 ديال الكلمات وغادي ندوموندي منك أنك تكتب الكلمة اللي فيها la syllabe ولا la suite de lettres اللي غادي نعطيك أنا. إذا نقرأ الكلمة الأولى غافي. الكلمة الثانية فاليز. الكلمة الثالثة تاكسي. إذا هنا قرينا 3 مو. دابا لا سويت دو لتر اللي مطلوبة هي اف. إذا شكون هي الكلمة اللي فيها اف؟ إذا اللي فيها الكلمة اللي فيها اف غادي تكتبها عندك. ونمر للمثال الثاني. الكلمة الأولى لو بروميي مو سي سينما. الكلمة الثانية usine. الكلمة الثالثة animal. هنايا لا سيلاب لا سويت دو لتر دوموندي يعني المطلوبة هي ني. شكون هي في هذه الكلمة 3 اللي فيها ني؟ إذا غادي تكتبها عندك. المثال الثالث نقراو لو بروميي مو اللي هو
fil, fil. Le deuxième mot Italie, Italie. أما الكلمة الثالثة فهي livre, livre. إذن لا سيلاب ولا لا سويت دو لتر اللي دوموندي هنايا اللي نطلب هنا هي il, il. إذن شكون هي في الكلمات هنا اللي فيها il خصك تكتبها. المثال الرابع عندنا لو بروميير مو هو arbre, arbre. لو دوزيام مو هو girafe, girafe. Ou le troisième mot هو robe, robe. La syllabe ou la suite de lettres demandées هي ra, ra. إذا شكون في هاد الكلمات اللي فيها ra. إذا غادي تكتبها عندك. ثم مروا المثال الخامس. Le premier mot هو bateau, bateau. Le deuxième mot الكلمة الثانية tortue, tortue. الكلمة الثالثة le troisième mot ordinateur, ordinateur. إذن la syllabe ولا la suite de lettres demandées هي tu, tu. إذن شكون هما في هاد الكلمات اللي فيهم tu. إذا غادي تكتبها عندك. المثال السادس. إذن le premier mot هو as, as. Le deuxième mot هو parasol, parasol. Ou la troisième mot كلمة الثالثة samedi, samedi. La syllabe ولا la suite de lettres demandées هي ça. إذا شكون الكلمات هنا اللي فيها ça غادي تكتبها لنا. ونمروا للمثال السابع. نقراو لو بروميير مو livre, livre. Le deuxième mot vital, vital. Le troisième mot valise, valise. إذا la syllabe ولا la suite de lettres demandées هنايا هي vie, vie. إذا شكون كلمة اللي فيها vie. المثال الثامن solidité. Le premier mot solidité. Le deuxième mot rapidité, rapidité. Ou le troisième mot parapluie, parapluie. إذا هنا اللي مطلوب منك هو تلقى الكلمة اللي فيها بي، بي. مثال التاسع. le premier mot partira, partira. Le deuxième mot taxi, taxi. Ou le troisième mot bateau, bateau. إذا مطلوب منك تلقى لا سيلاب ولا لا سويت دو لتر اللي هي تا، تا. إذا شكون في هاد الكلمات اللي فيها تا. ندوزو المثال العاشر. عندنا لو بروميير مو هو سينما، سينما. لو دوزيام مو samedi, samedi. Ou le troisième mot animal, animal. إذا لا سيلاب ولا لا سويت دو لتر دوموندي هي me, me. إذا شكون في هاد الكلمات اللي فيها me. ندوزو المثال الأخير. عندنا لو بروميير مو هو usine, usine. Ou le deuxième mot هو tartine, tartine. Ou le troisième mot الأخير هو ordinateur, ordinateur. إذا هنا مطلوب منك أنك تلقى الكلمة اللي فيها دي، اللي فيها دي. إذا شكون هي في الكلمات اللي فيها دي. إذا إذا جاوبتوا الآن نمروا لعملية التصحيح. إذا كان مطلوب منكم في الأول أنكم تقولوا لي الكلمة اللي فيها آف. إذا بطبيعة الحال هنا كاينة في غافي، آف ها هي آف، غافي. ثم في المثال الثاني كان مطلوب منكم تلقاو لي الكلمة اللي فيها ني اللي كاينة في أنيمال، أنيمال. وفي المثال الثالث كان مطلوب منكم إل، إذا كاين في الكلمة ديال فيل. المثال الرابع كان مطلوبنا منكم أنكم تكتبوا الكلمة اللي فيها غا وكاينة في جي غا، ها هي غا في جيراف. في المثال الخامس طلبنا منكم تو وكاينة في تورتو، ها هي تو تورتو. المثال السادس طلبنا منكم الكلمة اللي فيها سا وكاينة في سامودي، سامودي. أما المثال السابع فطلبنا اللتر اللي فيها في، طلبنا لو مو اللي فيه في وكان في فيتال، فيتال ها هي في. والمثال
الثامن طلبنا الكلمة اللي فيها بي، كاينة في غابيديتي، غابيديتي كاينة بي، ها هي بي. والمثال التاسع طلبنا الكلمة اللي فيها تا، كاينة في تاكسي، تاكسي ها هي تا. والمثال العاشر طلبنا الكلمة اللي فيها مو، كاينة في سامدي، ها هي مو. أما المثال الأخير فطلبنا الكلمة اللي فيها دي وكانت في أورديناتور، ها هي دي أورديناتور. إذا هكذا كنا درنا التصحيح. نمروا للتمرين الموالي وهو repérer une suite dans deux mots. يعني هنا غادي تكون لا سويت غادي تكون متكرره في جوج ديال الكلمات، انت خصك تلقى شكون هي هذيك لا سويت اللي مكرره. اذا نبداو مع المثال الاول. عندنا جوج كلمات، عندنا الكلمه الاولى ماغدي والكلمه الثانيه انيمال. ماغدي مع انيمال، اذا ماغدي وانيمال كتجمع بيناتهم واحد لا سويت دو لتر، وهاد لا سويت دو لتر انت خصك تكتشفها وغتكتبها. اذا شكون هي لا سويت اللي كتكرر في ماغدي وفي انيمال؟ ندوزو المثال الثاني. كاين عندنا غابيديتي، غابيديتي وعندنا اوبيتال، اوبيتال. اذا شكون لا سويت اللي كتكرر في غابيديتي وفي اوبيتال؟ ندوزو المثال الثالث. عندنا فومي، فومي وعندنا ريفوج، ريفوج. اذا شكون هي لا سويت ولا لا سيلاب اللي كتكرر في هاد لي دو مو؟ ندوزو المثال الرابع. عندنا الكلمة الأولى غوبو، غوبو، والتالي الكلمة الثانية ميكرو، ميكرو. إذا شكون هي لا سيلاب ولا لا سويت دو لتر اللي كتكرر في هاد جوج ديال الكلمات؟ المثال الخامس. عندنا لو بروميي مو هو سامودي، سامودي، ولو دوزيام مو هو ميليسا، ميليسا. إذا شكون هي لا سويت ولا لا سيلاب اللي كتكرر في هاد لي دو مو؟ ومن بعد المثال السادس عندنا ليفغ، ليفغ، وعندنا جولي، جولي. اذا حاول تكتشف لا سويت ولا لا سيلاب اللي كتكرر كذلك. المثال السابع عندنا روسي وعندنا مورو، مورو. اذا كذلك كتكرر فيهم واحد لا سيلاب، حاول انك تكتشفها. المثال الثامن عندنا تارتين، تارتين، وعندنا كارتابل، كارتابل. المثال الثامن عندنا تارتين، تارتين، وعندنا كارتابل، كارتابل. اذا حاول انك تلقى لا سيلاب ولا لا سويت دو لتر اللي كتكرر. المثال التاسع عندنا اورديناتور، اورديناتور، وعندنا سبورتيف، سبورتيف. اذا حاول تلقى لا سيلاب ولا لا سويت دو لتر اللي كتكرر. المثال العاشر عندنا ديكتي، ديكتي، وعندنا ميدي، ميدي. والمثال الحادي عشر عندنا غيش، غيش، وعندنا ماري، ماري. إذا الآن غادي نوصلوا لعملية التصحيح، لا كوريكسيون، وغنبداو بالبروميي تابلو، يعني المثال الأول. إذا كان عندنا كلمة هي ماغدي مع أنيمال، إذا لا سيلاب اللي كتجمع بيناتهم هي ما، ما. لحظة، كاين هنا ما أنيمال، وماغدي كاينة ما هنايا. المثال الثاني غابيديتي مع أوبيتال، كاينة بي، إذا كاينة بي، ها هي بي هنايا وبي هنايا في البروميي مو. المثال الثالث عندنا فومي مع ريفوج، إذا كتجمع بيناتهم لا سيلاب اللي هي فو، فو. أما المثال الرابع عندنا غوبو مع ميكرو، إذا كتجمع بيناتهم هي غو، إذا هنا لا سويت اللي كاينة في لي دو مو هي غو. أما المثال الخامس عندنا سامودي مع ميليسا، دونك عندنا هنا لا سيلاب هي سا. المثال السادس عندنا ليفغ مع جولي، إذا لا سيلاب اللي كتجمع بيناتهم هي لي. المثال السابع عندنا روسي مع مورو، إذا لا سيلاب اللي كان هنا هي رو. المثال الثامن عندنا تحتين مع كارتابل، المثال لا سيلاب اللي كتجمع بيناتهم هي تا. أما المثال التاسع عندنا اورديناتور مع سبورتيف، لا سويت اللي كتجمع بيناتهم هي اور، إذا هي اورديناتور وسبورتيف، دونك عندنا اور هنايا. أما المثال العاشر ديكتي مع ميدي، فكتجمع بيناتهم لا سيلاب دي. المثال الأخير قلنا غيش مع ماري، فكتجمع بيناتهم لا سيلاب غي. إذا الآن نمروا للفورماسيون دو سويت دو لتر. إذا هنا غادي إيكوتي بوي فورمي لا بون سويت. إذا غادي نعطيكم في المثال هنا، المثال الأول عندنا مجموعة ديال الحروف، عندنا خمسة ديال الحروف U O F P I. دونك U O F P I. دونك أنا غادي نطلب منك لا سيلاب،
وانت غادي تحاول تكونها من هاد الحروف اللي كاينين هنا. اذا لا سيلاب اللي مطلوبه منك بهاد الحروف هادي هنا في هذا المثال الاول هي فو. اذا خصك تكتب ليا فو بهاد الحروف هادو، اذا كتب فو. دوزو المثال الثاني، غادي تكتب بي بي. المثال الثالث غادي تكتب سا سا. Le quatrième exemple, tu dois former âme âme. إذا خصك تكون ليا âme. المثال الخامس كون ليا بو بو. Le sixième exemple, تكون ليا في في. المثال السابع تكون غو غو. المثال الثامن غتكون لو لو. ثم المثال التاسع غتكتب اوت اوت. المثال العاشر غتكتب اف اف. إذا إلى نهاية الآن سوف نمر إلى عملية التصحيح لا كوريكسيون. إذا المثال الأول كنا طلبنا منكم تكتبوا فو. إذا ها هي لا سيلاب اللي خصك تكتب هي فو. إذا لا لتر اف مع او. المثال الثاني طلبنا منكم تكتبوا بي، دونك لا لتر بي افيك اي. المثال الثالث طلبنا منكم تكتبوا سا، دونك لا لتر اس افيك ا. Le quatrième exemple, la syllabe demandée ou la suite de lettres demandées quand il y a am, donc c'est am, la lettre A avec M. Ou le cinquième exemple, quand la suite demandée ou la syllabe demandée il y a beau, donc c'est la lettre B مع O. المثال السادس كانت la syllabe demandée هي V، يعني كتكتب la lettre V avec I. والمثال السابع كانت la syllabe demandée هي RU، donc كتكتب la lettre R مع U. والمثال الثامن كانت لا لتر على سويت دوموندي هي لو، اذا كتكتب لا لتر ال افيك او. والمثال التاسع كانت مطلوبه منك تكتب اوت، لا لتر او مع تي. المثال الاخير كانت مطلوبه منك تكتب اف، دونك لا لتر ا افيك في. الان غادي نوصلوا للديكتي دي سويت دو لتر. اذا في هادو ديكتي غادي نحاول ان نديكتي عليك 5 ديال لي سيلاب في كل كاتيجوري. يعني نبداو بالكاتيجوري الاولى، يعني المجموعه الاولى اللي هي ايكوتي بو ايكري لا بون سويت اون ماجيسكول سكريبت، يعني هنا غادي تكتب ماجيسكول سكريبت. اذا غادي تكتب لا سيلاب الاولى ولا لا سويت دو لتر الاولى اللي هي با، دونك غادي تكتب با. تو فا ايكرير با، ولكن كتبها بماجيسكول سكريبت با. المثال الثاني تكتب غو غو، دائما غتكتبها بماجيسكول سكريبت، يعني كتابه كبيره سكريبت. يعني سكريبت كما شرحنا في الدرس الاول. اللي ما فهمش شكون هي سكريبت وكورسيف يرجع للدرس الاول، راه شرحنا شكون هي كورسيف ليكريتور. والمثال الثالث غادي تكتب تو تو. المثال الرابع غادي تكتب il il. وفي المثال الاخير غتكتب tu vas écrire. في المثال الخامس tu vas écrire app app. Devant la deuxième catégorie, il y a écouter puis écrit la bonne suite en minuscule script. إذا هنا ماشي majuscule script وإنما minuscule script. إذا دائما 5 ديال الأمثلة. نبداو بالبروميير إكزامبل اللي هو تكتب نا نا. ثم لو دوزيام إكزامبل غادي تكتب في في. troisième exemple غادي تكتب veut veut. Le quatrième exemple, tu vas écrire add add. Ou le cinquième exemple, tu vas écrire du. D'abord, la troisième catégorie, tu vas écouter puis écrire la bonne suite en majuscule cursive. Et dans les deux lettres, majuscule cursive. Et dans le premier exemple, ma. Le deuxième exemple, if. Le troisième exemple, le. Le quatrième exemple, ar. Le cinquième exemple, beau.
ندوزو la quatrième catégorie اللي هي الأخيرة. écoutez puis écris la bonne suite en minuscule cursive. يعني هنا majuscule cursive وهنا ننتقلو تكتب minuscule cursive. إذا نشوفو le premier exemple غادي تكتب في. le deuxième exemple غادي تكتب غا. le troisième exemple غادي تكتب طو. le quatrième exemple غادي تكتب nu. Le dernier exemple, غادي تكتب âme. Donc tu vas écrire âme. Donc maintenant, on va passer à la correction. إذن عملية التصحيح نبداو بلا première catégorie. écoutez puis écris la bonne suite en majuscule script. يعني خصك تكتب majuscule script. إذا غنبدا premier exemple كنا دوموندينا با. Donc خصك تكتب با. Le deuxième exemple, ro. Le troisième exemple, tu. Le quatrième exemple, il. المثال الخامس طلبنا نكتبو ap. دابا غادي ندوزو لا deuxième catégorie اللي هي écoutez puis écris la bonne suite en minuscule script. يعني هنا مطلوب منك انك تكتب minuscule script. اذا كان في المثال الاول مطلوب منك تكتب نا. المثال الثاني مطلوب منك تكتب في. المثال الثالث تكتب veut. والرابع تكتب ad. المثال الخامس تكتب du. ندوزو la troisième catégorie اللي هي écoutez puis écris la bonne suite en majuscule cursive. يعني خصك تكتب majuscule cursive. المثال الأول كان هو ما. المثال الثاني هو if. والمثال الرابع كان هو الثالث كان le. المثال الرابع ار. والمثال الخامس بو. دابا ندوزو écoutez puis écris la bonne suite en minuscule cursive. يعني خصك تكتب minuscule cursive. المثال الأول كان في. المثال الثاني غا. المثال الثالث طو. والرابع نو. والمثال الأخير كان ام. إذا هكذا كيسالي هذا الفيديو ديالنا اللي كان ديز اكتيفيتي سور لي سويت دو لتر. نتلاقاو الفيديو القادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. الى اللقاء.